بتناديني تاني ليه؟ ربيع انت عايزة مني ايه؟ انت يا ربيع. ما خلاص حبيتي غيري، ما خلاص حبيتي غيري. انت يا بني ادم. روحي للخبرية بيه في ايه؟ مين اللي حاطط عطلان على الاسانسير؟ مش شايفني مشغول بالمزرعة السعيدة؟ انا اللي حطيت عطلان يا بيه. طب وايه اللي عطله؟ انا لسه كنت نازل فيه من شويه. ما انت اول ما نزلت يا بيه عاتل يا بيه، فانا قمت معلق اليافطة يا بيه. طب تعالى شيل معايا الحاجات دي واطلع بيها مدام عطلان الاسانسير. الديسك بتاعي واجعني يا بيه. ديسك؟ ايوه يا بيه. بقول لك ايه، خلي الاستاذ ده ينفعك. مش ممكن. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. اهلا اهلا يا ست هانم، اتفضل يا ست ايمن. يا ست بعد اذنك بعد اذنك يا بيه، اتفضلي يا هانم. الله، الاسانسير كده يعني مش عطلان. اتفضلي يا ست هانم، اتفضلي. يا ست هانم، الحلقه بتاعتك كانت جميله جدا بجد؟ بس نفسي اعرف يعني ان شاء الله الحلقه اللي جايه هتبقى عن ايه؟ تعالى نشرب حاجة فوق ونتكلم واخد رأيك في الحلقة الجديدة. اشكرك جدا، ربنا يخليك. أنا ألبرت كامل، موظف سابق بالخارجية. مراتي متوفية من سنين وعايش لوحدي من 10 سنين بعد ما ابني الوحيد مهاجر أمريكا. عشت عمري كله في مصر الجديدة وبالتحديد في العمارة دي. Passengers for flight KL723 to Paris, please go to gate 23. Traveling to Tokyo on flight FR3421, please have your boarding passes and passports ready for boarding. Flight FR3421 now boarding at gate 21. Passengers for flight JA251 to Tokyo, please go to gate 38. This is an announcement for passengers traveling to Amsterdam on flight KL1050. يا ترى هيأجروا الشقة ديت استوديو؟ هيبقى في واحد طالع وواحد نازل. طب وفيها ايه؟ بيبقى برضه ونس. ما انا كده كده بسهر طول الليل. اقول لهم انتوا قلقتوني من النوم، عشان كده انا قمت وجيت خبطت عليكم عشان اعرف انتوا هتعملوا ايه في الشقة دي. بقول لك يا ابو، قول. بالصلاة على النبي كده ما تيجي تبيت عندي النهارده. الصلاة على النبي؟ لا بقول لك ايه، فكك من الجو ده. انت عارف ان انا ليا طقوس خاصة في البيت، فخليها مرة تانية. ميعاد السفارة اتحدد ولا لسه؟ لا لسه ما اتحددش، بس مش عارف ليه حاسس المرة دي هتيجي. يمكن قعدتك في القاهرة تخليك تغير رأيك في الموضوع دوت. انت لسه هتسافر ولسه هتبدأ من الصفر. انت هنا خلاص بقى ليك اسم وممكن يجيب لك فلوس. يا معلم، اللي بنى حاجة هنا يبنيها هناك. اهم حاجة انك تعيش بني ادم. مش هناقشك في الموضوع ده، بس عندي امل انك تغير رأيك. في ايه؟ بتخبطوا كده ليه؟ هو في ايه النهارده؟ مش عارفين ننام الدوشه اللي انت عاملاها جوه. دوشه؟ معلش يا طنط، ممكن حضرتك توطي اللي عندك عشان عايزين ننام. على فكره انا لوحدي وكنت نايمه وصحيت على الدوشه زيكم بالظبط. اعرفكم بنفسي،
أنا ألبير كامل، موظف الخارجية على المعاش، جاركم هنا. اهلا استاذ ألبرت، انا سناء جارة حضرتك هنا، مأجرة هنا بيت المغتربات من شهرين تقريبا. وانا كريمه، فاكرني يا استاذ ألبرت؟ انا بقى فاكره حضرتك، هل يخفى القمر؟ وانا كلارا. الله، انت بنت دينا؟ ده انا مربي مامتك وخالتك على ايديا. خالتي؟ ايوه. الدوشه دي كانت فرصه عشان اتعرف على جيراني. ما كنتش اعرف ان الدور بتاعنا فيه بيت للمغتربات، وكانت مفاجاه بالنسبه لي. اما سميحه جدة كلارا فاعرفها من زمان، بس ما بنكلمش بعض من سنين. اما الشقه اللي قدامي فمقفوله من فتره كبيره، كانت بتاعت جمال صديق عمري الله يرحمه. سافر اسكندريه ومن سنين طويلة انقطعت أخباره لحد ما عرفت إنه مات من كام سنة. رجالة بقول لكم إيه؟ أنا جبت أغنية جديدة. تمام. وعايز أسمعها لكم، عايزين نسمعها ونلقط بس المزيكا بتاعتها عشان نلعبها في الحفلة الجاية. خلاص يا أبو. تمام. أنا معايا الماينس، هشغل لكم الماينس نسمعه وأنا أغني لكم عليه. ماشي؟ اوكي. يلا. اهلا بيك في حياتي، اتفضل استريح من افكاري نقي ومن علب اسراري فتح. قول ولما اشوف مجمع بتقول ايه مش مجمع، ده انت عرفت كل حاجه مش فاضل انك تسمع. اسمي وسمي عرفته، تاريخ ميلادي جبته، مفيش خبر وسبته، حتى اصلي جبت سيرته. مين شاركته، مين ساعدته، مين وقفت معاه صديقته، مين صاحبته، مين رفيقته، مين اللي كان يوم ضايقته. صباح صباح حته كلام كتير وسبتك 100 سؤال في كلمه، هتحكي لي 1000 قصه بس يا ريت يكون في علمك، مش عشان مره قابلتك يبقى تدخل في حياتي. صباح الخير يا قاضي، انت بحالك وانا بحالي، شيل كلامك من دماغي مش افكارك من وداني. يقرا ايه انك تختصر في كلامك، لو شفتني بعمل حاجه يا ريت تبص قدامك. بقول لك ايه، خليك في حالك احسن، هيحصل ايه لما تبص قدامك؟ هتعمل ايه لو سكت مثلا؟ طب ما تبص قدامك، يلا بص قدامك. تعالي هنا. في ايه حضرتك بتشدني كده ليه؟ مش عايز حد يسمعنا. في سر؟ يا بنتي فهميني، انت كنت بتعملي ايه هناك؟ انا كنت عايزه اشتري حاجه، فلقيت بابا مفتوح فقلت طب احكي لي ايه اللي بيحصل جوه. مفيش يا سيدي، البواب قال لي ان ساكن اسمه ايهاب وهو مالك شقه مش مأجرها، واول ما دخلت عرفت ان دول بلاك بوكس فرقه بتغني. ايه صاحب الشقه هو جمال باع الشقه من غير ما يقول لي؟ اللي انت قلتي لي اسمه ايه؟ ايهاب. ده ابن جمال الصغير. ما اعرفش، انا كل اللي عارفاه قلتهولك. يعني الشقه دي هتبقى استوديو زي ما توقعت؟ لا، هو بيته عادي بس عامل فيه بروفات هو وفرقته. بروفات. تمام. بعدين بقى يا ربي. مع اني كنت زعلانه من الطريقه اللي شدتني بيها، بس بصراحه بيتك تحفه، عامل زي المتحف. انت عارفه يا بنتي، ايام شغلي في الخارجيه انا لفيت نص العالم. كل بلد كنت بروحها كنت بجيب منها تذكار. امال صحيح عليك كنت بتشتغلي؟ انا كنت بشتغل ملحق. ملحق؟ انا كنت بتسقط كتير ولا ايه؟ لا يا بنتي، ملحق ثقافي دي وظيفه. يا خبر، انا اتاخرت قوي، ده انت هتبهدلني لو اتاخرت اكتر من كده. الله يعينك يا بنتي. ازيك يا ايهاب يا ابني؟ مين حضرتك؟ الله، انت مش فاكرني؟ لا بصراحه سوري مش فاكر. انا عمك ألبير، ساكن هنا في العماره. انت مش هتفتكرني بقى. اكيد. انت عارف انتوا مشيتوا من هنا وانت عندك كام سنه؟ كان عندك 3 سنين، كنت قد كده.
امرني حضرتك، لو بتطلع علشان الزحمه والصوت العالي اللي احنا كنا عاملينه، احنا 10 دقايق وهنخلص. لا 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 يا حبيبي مش ساعة، أنا جاي أتعرف عليك بس. أنتوا عندكم هنا بتعملوا مزيكا؟ بس احنا يعني دلوقتي احنا مشغولين، فيعني ممكن تخليها وقت تاني. مش أنتوا بتقولوا 10 دقايق؟ أنا هقعد بس ساكت خالص، مش هعمل ولا صوت. وبعدين أنا بحب المزيكا قوي. أنا بس يا دوبك هروح قاعد مكاني ومش هعمل أي حاجة خالص. يا أستاذ، أنا أعرف إيهاب من يوم ما اتولد. لا خليني أقول من قبل ما يتولد. كان أصغر من رامي ابني ب2 بس جمال لما شغله اتنقل اسكندرية كان إيهاب عمره ساعتها 3 سنين. حتى لما كان جمال بينزل مأموريات للقاهرة كان بيجي لوحده. ومن يومها ما شفتش إيهاب ولا حد من إخواته. أستاذ ضياء، وحشني والله. أول مرة حد يزورني من سنين. أما الأستاذ ضياء فده حكايته حكاية. ده كان عايش الأول في السكاكين ومع أسرته أيام شبابه. هو يهودي مصري، رفض يسيب البلد من كتر حبه فيها. لما اتجوز نقل هنا في مصر الجديدة من أكتر من 30 سنة. الناس بتتعامل معاه وعمر ما حد سأله هو ديانته ايه. بتقول لي هغلبك؟ ماشي يا سيدي ماشي. ها طب بقى شوف اللعبة دي بقى اهو. كش مالك. الشاي يا بوب، مالك في ايه؟ يا عم انا اتجننت من العمارة دي خلاص، كل يوم حد ينط لي وكل يوم حد يجي لي. بقول لك ايه، انا لازم اوريهم الوش الخشب. بس على فكره الراجل دوت مشكله، ما تاخده معاك في الفرقه بدل الواد مودي، على فكره هينفعك بجد. يا عمي والله لولا ان انت درامر كويس ما كنت اتعاملت معاك اصلا. انت هتهزر؟ اديك حلفت بالله يا بوب. يا ابني ده كلام كده بنقوله وخلاص عشان لساني خدت عليه، مش معنى كده ان انا حاسس بالمعنى. عارف يا بوب، كان نفسي اسال الراجل دوت سؤال، هو اتعلم المزيكا دي فين؟ انت عايز تفتحها عليا بقى فتحه ما تتقفلش يا ابني. ده لولا ان انا قايل له ان احنا نازلين واحرجته كان زمانه قاعد معانا دلوقتي وبايت. بقول لك ايه يا بوب، انت نازل معايا بقى ولا اسبقك انا؟ لا انا نازل معاك، وربنا يهون علينا الفتره اللي هتعدي دي. بقول لك ايه، ما تبصليش كده. انا لما اسافر بره هيبقى عندي قاموس لغوي تاني خالص. وعارف احلى حاجه ايه؟ ان انا مش هحتاج ان انا اتعامل مع ناس زيك. سيدي ما انت لو احتجتني في اي حفله هناك بقى ابقى استحمل. انا هناك هحتاجك يا ابني، انت اتجننت. يلا بينا. هنشوف. ماشي يا اخويا، يلا نشوف. احنا جايلك في موضوعنا. اتفضلي يا ستي. ما بدك تسألنا شو نشرب الأول؟ هو الموضوع هيطول، بس انا كنت بلبس ونازل. لا ما رح ناخد من وقتك أكتر من 5 دقايق. 5 دقايق؟ طيب اتفضلي. يلا اتفضلوا بس بسرعة عشان نازل. حاضر والله. أولا أستاذ ألبرت عازمك عنده النهارده بالليل ومحلفني إني ما خلكش تقول لا. أستاذ ألبرت ده دماغه فاضية وأنا بصراحة مش فاضيله. لا بترجاك يعني مشاني هالمرة ما تخجله وفيك تيجي يعني وفورا تمشي. طيب بصوا، أنا هاجي معاكم عشان حاجتين. رقم 1 عشان خاطركم بس وعشان انتوا طلعتوا قلتولي. تاني حاجة عشان عايز أقفل مع أستاذ ألبرت لأن هو كده شكله هيستلمني. بس من غير ما تحرجه، أنت ما بتعرف هذا الرجال قديش بيحبك وشو بيحكي عنك. ماشي. طيب تاني حاجة إيه؟ ثانيا بس ما تكسفناش برضو. والله ده على حسب الموضوع. إحنا عايزينك تعلمنا جيتار في وقتك الفاضي ككورس، قصدي شغل يعني. طب قولولي انتوا عايزين تتعلموا أصلا ليه؟ أنا من وأنا صغيرة نفسي أتعلم جيتار، وكان بابا وماما فارضين عليا تمارين سباحة وما كانش عندي وقت غير ليها.
وانا لما سمعت الراب حبيتكم عشان هيك نفسي. فاهم. انا مسافره كندا كمان شهرين، وقلت طالما الظروف جت كده ربنا حقق لي حلمي. انت ممكن تحققي حلمك لو انت عايزه، بس اللي انا بعرفه انه لما الواحد بده شيء بيطلب من رب العالمين وبيحققه. طب ما انا ممكن ارفض. معناها رب العالمين رفض. ما تتعلمي لما تسافري كندا يمكن يحقق لك امنيتك هناك. انا اتفرجت على الفيديوهات بتاعتكم على اليوتيوب امبارح. they were so amazing and mind blowing. ساندرا كان عندها حق في كل كلمه قالتها. no way حد بجد غيرك علمني بليز. طيب خلاص ماشي دي، بس خلي بالكوا انا ساعتي غاليه. no problem. طيب يبقى نبتدي من بعد بكره. بتاعت الفندق لازم نعمل لها بادج كيك. البادج كيك مقاديره 5 بيضات و410 جرام من السكر و5 مللي من الفانيليا السايله و200 مللي زيت ذره و200 مللي ميه دافيه و375 جرام دقيق و35 جرام دقيق كاكاو الغامق بتاع الحلويات. ايه ده بس عشان اكتب. هقول تاني كيكه البادج بالشوكولاته. الكيكه ديت سايله ما فيش محتاجه استنى هجيب كوبايه شاي بس اكتب مثلا ثواني 5 بيضات كاملين كبار و410 جرام سكر. باردون؟ معلش يا حبيبتي تعبناكي وعطلناكي. لا حضرتك يا فندم مفيش تعب ولا حاجه، بس كنت افضل ان الدرس يبقى عندي. هنا وهناك واحد، بس على الاقل هنا هتلاقوا كريمه تقدر تخدمكم وتشوف طلباتكم. خلاص زي ما حضرتك شايفه. انت عارفه انا ما بخليش اي حد يسكن في بيت المغتربات. انا بعمل انترفيو، مقابله شخصيه لكل واحده، وبخليها تحكي تاريخ حياتها كله، ومش بس كده بتاكد من كل حرف هي بتقوله بنفسي. البيوت دي بيحصل فيها بلاوي كتير. زمان لما كنت بصحتي كنت بتابع كل حاجه بنفسي. بس على فكره استاذه كريستين قايمه بالواجب وزياده شويه. ما هي بنت اختي، اصل دينا مامة كلارا كانت مشغوله بقى. يا نانا عندي امتحان بكره بليز عايزين نكمل الدرس. عملت لكم سندوتشات تكفيكوا سنه لقدام. في حاجه تانية يا مدام سميحه؟ بتزعقي كده ليه يا ما زعقتش يا مدام سميحه، معلش انا عندي شويه انشغالات مستعجله. عايزه اشوف المسلسل الهندي بتاعك. واحد متجوز اخته، واحد متجوز عمته، وواحد متجوز مدام سميحه اي لاف هندي بات افهمك يعني ايه؟ يعني انا بحب الهندي كتير كتير كتير. انت مجنونه. عاوزه حاجه مني دلوقتي؟ انت مجنونه والله. روحي هندي. يا سلام، ريحتها هتطلع من قبل ما تستوي. اطمن بقى، انا دلوقتي عملت كل التكات والحركات بتاعت الراجل الياجي ده، بيعمل حاجات جميله قوي. اتفضلي يا دكتوره. والله يا فندم شكرا، بس اصل انا ما بتعشيش. انت مش عايزه تاكلي عندنا ولا ايه؟ لا والله خالص. مونجي بصي بقى طالما قالت لك مونجي حياتي يبقى نوي. سيفيني. انا قدام التلفزيون كنت قاعد بتفرج على الراجل بتاع التلفزيون ايه؟ تكاتك وحركاتك. تكات وحركات ايه بس يا استاذ البرت؟ ده اي عيل صغير يقول لك ان ناقصها بيكنج باور. خلاص هتعملي فيها ايه؟ خلاص انا هعمل ايه؟ ده انا لو حطيتها للقطط على السلم مش هيرضوا ياكلوها اصلا. طبعا بصي دي سولد ازاي؟ هتعمل ايه؟ هكلم البواب علشان يا استاذ البرت انت لسه هتنده على البواب يروح يجيبهولك؟ ما سمعتش عن حاجه اسمها ديليفري؟ ما سمعتش خالص على السوبر ماركت يجيب لنا طلباتنا؟ حاضر هكلمه. لا حول ولا قوه الا بالله. انا فيني البتاعه اللي انا لابسها دي خليني اخلص. اتفضل. انا هحطها على السلم، القطط مش هترضى تاكلها، بس عشان تكون عارف. لا ان شاء الله القطط هتاكلها. تعالى اتفضل يا ابني. انت هو انت غريب؟ معلش برضه يا استاذ البرت يعني. ايه مالك بس؟ مالك متردد كده ليه؟ اصل انا عمر مستنيني، عندي ميعاد معاه. عمر؟ المفروض مستنيني قدام الباب. قدام الباب اهو. عمر تعالى اهو يا سيدي. عمر اهو، مالكش اي حجه بقى بعد كده. تعالى اتفضل، تعالى خش. اتفضل. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to إيهاب. Happy birthday to you. اتفضلوا اقعدوا. استاذ البرت، انتوا حضرتك عرفت منين تاريخ ميلادي؟
يا ابني انت اتولدت على ايديا، انا اللي سميتك بنفسي. ده مش كده وبس، انا من عاداتي اني بكتب يومياتي يوم بيوم، واول ما انت جيت هنا جمعت كل الاجندات وقعدت اقلب فيها لغايه ما عرفت ان النهارده هو عيد ميلادك. يعني مش عارف اقول ايه يا استاذ البر بصراحه. ما تقولش حاجه، اتفضل. اعرفك بقى يا سيدي بجيرانك. كريمه الراوتر بتاع العماره. رويتر يا استاذ البرت مش راوتر. وتقدر كمان تعتبرني المستشار الثقافي للعماره دي كلها، احتجت حاجه تعالي. ده بقى يا سيدي الاستاذ ضياء الفاكهه بتاع العماره. الاستاذه سناء معيده في قسم علوم الفضاء. واحنا عندنا هنا فعلا علوم فضاء؟ يبدو ان حضرتك مش متابع. انا ان شاء الله لما ارجع من البعثه تكون وكاله الفضاء المصريه اتفتحت وهرجع عليها على طول. جايز. طيب احب اعرفكم يا جماعه بعمر. عمر زميلي في البند ومن غيري هو ملوش لازمه. يلا بقى يا جماعه، يلا ناكل بقى علشان انا ما خدتش دواء السكر. يلا قطعي لنا الكيكه. على العموم يا جودي، انت دلوقتي فهمتي ايه الفروض اللي بتقوم عليها نظريه النجم العالي؟ ايه فهمتها، شكرا كتير لك. الحمد لله. عالم فاضيه، الناس بره مش لاقيه تاكل وانتوا قاعدين هنا تشوفوا النجم ده راح فين والنجم ده جه منين. تعرفي يا انسه، انا ماني حابه فكره السفر ابدا، يعني فكره هيك. والله وانا كمان. ايه بس انتي صاحبه قرارك، فيكي ترجعي امتى ما بدك، اما انا. جودي جت مصر مع والدتها بعد ما والدها مات في سوريا. اخوها الكبير سافر يدرس في تركيا، والدتها سافرت ألمانيا وبتحاول تعمل لم شمل، وسايبه جودي مع واحده صاحبتها مصريه ساكنه في نفس العماره. سيديني الاكونت بتاعك علشان اعمل حساب لنفسي. معقوله يا دكتوره سناء لحد دلوقتي مالكيش اي علاقه بالسوشيال ميديا؟ طب ده انا بطلت اقرا جرايد بسبب الواتس والفيسبوك والتويتر والانستجرام. بصي ما يكونش عندك فكره خالص، انا هعمل لك اكونت وانتي بقى غيري الباسورد بتاعته بطريقتك. مش عايز يدخل على النت خالص. عادي، خليني انا جاهزه. هو انت بتفهمي فيه؟ طبعا. يا واثق من نفسك. خليني اجيب لك فلاشة النت تبعي، ممكن تساعدك؟ لا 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 لا، بصي انا هطلب الشركه احسن. لا شركه ولا شيء. لعلمك بقى انا عارفه هي رايحه تنده مين. أنا ما صدقت إن الأستاذ ضياء رجع من فرنسا بعد ما قعد 5 سنين عند بنته الوحيدة اللي عايشة هناك، وبعد وفاة مراته حن تاني لمصر. وأنا كل ما أحس بالوحدة أنزل أنا وهو ونتمشى تحت بواكي شوارع مصر الجديدة القديمة. ممكن اتكلم بصراحه؟ اتفضل. مع احترامي للدرجه العلميه اللي مع حضرتك، بس لازم تعرفي ان في ناس حياتهم مونوتونيك، يعني بيكبروا بيشتغلوا بس في الاخر حياتهم ملهاش معنى. على فكره المشكله كانت في الكونكشن، كان بس معمول له ديسيبل. ما بس دكتوراه ايه وعلوم فضاء ايه، مشكله زي دي لو حصلت لك لوحدك هتعملي ايه؟ فهمتي بقى قصدي ايه لما بقول لك ان في ناس ماشيه على قضيب قطر؟ على فكره ده لا يعني حاجه، هو انا مش مطالبه ان انا اعرف كل حاجه، بس مطالبه انك تعرفي تحلي مشكله صغيره زي دي. على العموم متشكره، هو مش عارف اردها لك ازاي. تردي انهي فيهم؟ سلام. صباح الخير يا استاذ البرت. صباح النور يا حبيبي. يا سلام، زي والدك الله يرحمه كان ينزل قبل الامام. امام ايه وصلاه ايه يا عم البرت؟ انا ماليش في الكلام ده. ايه يعني؟ انا مش فاهم يعني. لا انا يعني انا اصلا لا ديني، يعني انا ماليش في موضوع الاديان والحاجات دي. ايوه يا ابني، بس انت ابن جمال الله يرحمه. ما هو مش عشان انا ابن جمال يبقى ماليش حريه الاختيار يا ابني، ده حرام. استاذ البرت ممكن اسالك سؤال؟ اتفضل يا ابني. هو ليه حضرتك مسيحي وابويا مسلم؟ يا ابني كل الاديان نازله من رب واحد ونزلت باللغه وفي الميعاد
اللي الناس تفهمه. معلش يا استاذ البرت، سيبك من الاجابات الدبلوماسيه والحاجات السهله دي. كل واحد فيكم كان خايف يفكر لنفسه ويختار الاختيار الصح. كلكم كنتوا خايفين من العيله والمجتمع، فسبتوا كده نفسكم بالديانه اللي كتبتها لكم شهاده الميلاد. انا بقى اخترت اختيار تاني. عن اذنك يا استاذ البرت عشان باص الحفله مستنيه تحت. انا جيت لك وهولع لك الشمعة دي. ايه ده؟ الشمعة مش عايز تولع ليه؟ لا لا لا، this is bad luck. ايه ده؟ دي ولعت. يا ربي ارجوك، انا مش عايز اسافر. بيقولوا انك تبتدي حياة جديدة حاجة حلوة. طب تبتدي حياة جديدة ليه وحياتك حلوة؟ انا مش عايزة اسيب صحابي ومدرستي، وبعد ما اتعودت اني كل يوم بصحى على صوت نانا ومتعودت على نانا خلاص مش قادرة اتخيل ان انا اعيش من غيرها. ايه يا ابني؟ رزعت الباب او قمت من قدام التلفزيون، كنت بتفرج على طبخه تجنن. معلش يا استاذ البرت، اصل انا متضايق شويه. ايه خير؟ وايه اللي مضايقك؟ اوعى تكون متضايق من الكلام اللي انا قلت لك الظهر. لا لا خالص، بالعكس الكلام ده ما بيضايقنيش. انت مش المفروض كنت رايح حفله؟ بس المتعهد بتاعنا لغى فقرتنا على اخر لحظه. قال ان التيكتس ما باعتش وان هو مش هيقدر يدفع لنا، عشان كده ما بحبش اروح الحفلات اللي بره القاهره واسكندريه. طيب امال انت نازل رايح فين دلوقتي؟ لا انا لما ببقى متضايق كده بنزل اصطاد. يضايقك ان انا اجي اصطاد معاك؟ وبتصطاد كويس؟ يعني ده انا كنت صياد جامد زمان. زي المزيكا كده يعني؟ حكايه المزيكا دي هحكي لك حدوتتها لما نروح هناك. موافق، بس عندي شرط. تركب الموتوسيكل ورايا. انا جاي اهو. ده ما بيوقعش؟ لا ما بيوقعش. انا ما بخافش. خلاص وريني. انت تلاقيك اللي بتخاف. ايوه انا بخاف. طب لما اطلع ما تزحلقش. لا مش هتتزحلق. طب امسك في ايه طيب؟ امسك فيا انا يا استاذ البرت، يلا. طب وانت هتمسك في ايه؟ انا ماسك في الجدون بتاع الموتوسيكل. يلا بينا. طيب ماشي. طب انت من غير سنانير ورايح وتقول لي عايز تصطاد؟ انا مكلم الراجل هناك، مجهز لنا السنانير ومجهز لنا الشاي ومجهز لنا كل حاجه. جاهز الشاي؟ كل حاجه جاهزه. شاي تقيل؟ شاي صعيدي. ماشي. يلا عشان عايز الحق اجيب الخوذه قبل ما نروح. طب ماشي. احكي لي الاول موضوع المزيكا معاك. شوف يا سيدي، انا بلعب مزيكا من صغري. ابويا كان راجل متفتح وجاب لي مدرسين لما لقاني حابب وعندي موهبه. انا تقريبا لعبت كل الالات، يعني مفيش آلة الا لما لعبتها. لما كبرت عملت فرقه مع اصحابي في الجامعه. بعدين انتوا فاكرين ان انتوا اللي غيرتوا الكون بس لوحديكم؟ لا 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 لا، احنا كمان غيرناه من ايام الستينات. كنا بنلعب في حفلات الجامعه وبره الجامعه لغايه ما عملنا فرقه
كبيرة قوي قوي. أنا تقريبا مني كنت بلعب كل الآلات. أنا يمكن كنت باند لوحدي. بعد كده ابتدينا نشتغل بره الجامعة، لغاية بقى ما اتجوزت واتغيرت الأحوال. يا عم ألبرت، ده انت قصة لوحدك. بس ليه الواحد يسيب اللي بيحبه يعني عشان أي حد؟ ما اللي بيحبك ياخدك زي ما انت كده وخلاص. يا حبيبي كل مرحلة ليها شخصيتها. صح، مش هقول لا، أكيد الواحد فكره بينضج. هو ده اللي قصدي عليه. يا عمر ايه؟ انت بتتكلم بجد؟ مانتو وبيكو؟ طيب انا جاي حالا. خير في ايه؟ الباص اللي كنا هنروح بيه الحفله اتقلب على الزراعي، وفي 2 من اصحابنا من بند تاني ماتوا، 5 في حاله خطيره. لازم احضهم، لازم اروح المستشفى. ربنا يرجعك. الحمد لله ان انت بخير. ايه؟ انا مش مصدق انك انت جايه تساعديني. ليه بس يا استاذ ألبرت؟ ده انا لقيت نفسي فاضيه، قلت لما اجي اساعد حضرتك. يعني ما انتش جايه تساليني عن حاجه؟ لا صدقني. طب مصدقك. انا هحكي لك على كل حاجه، بس تخليه سر بيني وبينك. اكيد، ما عشان كده زوجتي كريمه. طيب خدي بقى قشار البطاطس دي عشان احكي لك. انا عندي ابن اسمه رامي. وموطي صوتك ليه؟ هو في حد معانا ولا ايه؟ احنا يا ستي بروتستانت وانتوا ارثوذكس. ايوه اكيد. مامتك كان ليها اخت اصغر اسمها صوفيا. ايوه افتكرت، حضرتك قلت حاجه زي دي قبل كده. انا قلت ده قبل كده؟ ايوه كمل. يعني انا كان عندي خاله ومحدش قال لي عليها؟ ولسه موجوده. امال هي فين؟ ما نشوف المكرونه بقى استوت ولا لا. يلا بقى كمل. هكمل يا ستي. تعالي شوف المكرونه استوت وبقت اخر جمال. انا يا ستي ليا ابن اسمه رامي زي ما قلت لك، وابن رامي ده اتقدم لخالتك، انما جدتك رفضت، مره عشان فرق المستوى ومره عشان فرق المذهب، برغم ان الكنيسه كانت موافقه باتفاق الطرفين، برغم ان جدتي كانت رافضه الجوازه. انما الولاد كانوا بيحبوا بعض، اصروا انهم يتجوزوا من ورانا. كانوا عاملين هجرة لأمريكا، وهم بقالهم 10 سنين 10 سنين ما شفتش ابني. مش عارف أعيش لما أشوفهم تاني. خضتني، انا كنت بحسبك من اللي بيخطفوا البنات بالموتوسيكلات. التفكير العقيم ده افكار عقيمه ليه؟ هو ما بيحصلش. بيحصل بس مش قوي. يلا اركبي معايا اوصلك بدل ما انت ماشيه لوحدك. طبعا ما ينفعش اركب وراك الموتوسيكل. ليه ما ينفعش؟ ما ينفعش، لما اركب وراك الناس هتقول عليا ايه؟ يا بنتي هو انت عيله صغيره هربانه من المدرسه؟ ده انت على وش دكتوراه. برضه ما ينفعش، اذا كان انا بموت من الموتوسيكل وهو واقف، فما بالك بقى لما يمشي. طيب اوكي، بقول لك ايه، انا هتمشى معاكي لحد البيت، عايز اسالك على كام حاجه كده، بس بليز دونت سي نو يعني. حلو قوي. طب وماله؟ طب ما تيجي توصلني لحد البيت. هو انت مفكر ايه بالظبط يعني؟ طبعا ما ينفعش. شت. اوكي برافو. يلا بقى يا كلارا جربي. يلا. مكسوف اعرف قدام الناس دي كلها، خايفه اغلط. يا بنتي ما انت لازم تغلطي عشان تعرفي تتعلمي. ما كمان تطلعي ازاي قدام المسرح وتغني قدام الناس؟ لازم يبقى عندك جراءة. انا اطلع المسرح؟ انا ما اقدرش اعزف زيكم طبعا. لا ممكن، وتعزفي احسن مننا كمان. واو. يلا بقى نبدأ. امسكي كده من هنا، واحدة واحدة عليها، واحدة واحدة عليها. دي لسه مبتدئة مش محترفة زيك،
انتوا جيل اتعلمتوا كل حاجة بالدراع، انما احنا اتعلمنا على ايد طلاينة، على مسيو باتشينو. ده كان بيعلمنا الموسيقى على اصولها. لا ما تيجي تدرس بدالي احسن يا استاذ قلب. لا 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 يا ابني، لا لا خلاص، انا هقعد ساكت. بس يا كريمه تعملي ايه يا كريمه؟ كلهم عمالين يتدربوا وبيدربوا بعض. ما تدربني. هو ده اسمه ايه؟ بونجز. بونجيز يعني. طب انا على فكره لهلوبه والله وشاطره وبتعلم بسرعه جدا. بونجيز؟ طيب ماشي هعلمك. حاضر بس على شرط. نعم. انا احب اعمل الحاجه كده باللوك، يعني انا عايزه بتاع زي اللي انت حاططها دي كده. خدي يا ستي الطاقيه ديت انا جايبها لك. احلف. وحلي بقى عن سمايه. والله العظيم ومليك عليا حلفين. انا مقلع الغاليه دي غير علشان حد غالي على قلبي. حاضر والله العظيم. ماشي اوكي. صدقتني؟ ايوه هنا بقى. بعدين بقى. يوه دي بقت حاجه صعبه قوي. مش هينفع الكلام ده كده، مش هينفع. هاتي بقى ايدك كده هيك هيك. كريمه انت بتصوري ايه؟ بصورها وهي بتعزف. بقول لك ايه، ما تنزليش الحاجات دي على الفيسبوك ولا على اليوتيوب ولا اونلاين. لو انت فاكرني بصورك انت، في حاجات تانية زي القمر تستاهل التصوير. يا عم ما تسيبها تصور يا عم. انا حذرتكم محدش ينزل حاجه. هاتي ايدك بقى. يا جماعه سامع صوت جرس. طب انا هقوم افتح. ايه يا سلام بس معلش انا مستعجل شويه امال. دكتور حضرتك عملت لي ايه في موضوع البعثه؟ خلاص انا مضيت لك على البعثه. الحمد لله. فاضل لي بس انترفيو على سكايب. طب هايل كده، ما فيش غير المقابله الشخصيه بتاعتك بس. الحمد لله يا دكتور. بس انا يا دكتور خايفه. خايفه من ايه؟ من العيشه لوحدي. طب ما انت بقالك سنين كتيره قوي عايشه في القاهره لوحدك. ايوه يا دكتور بس دي القاهره. على فكره النظام هناك هيحسسك ان الدنيا اسهل بكتير يعني. يا رب يا دكتور يا رب. معلش اصل انا بس مستعجل شويه. سواء كان لوحده او في وسط ناسه بيتخطف فضفض غصب عنه بتخليه يحاسب نفسه. يا ترى ده بطبيعته ولا من شخصيته مستنسخ واحد تاني عشان يعامل اللي جنبه ويزود اللي عنده؟ ما ده اللي شاغل وقته باي مبدا اختار اللي اختاره من باللي متخير له. هيرضى باللي قبله قلبه هيكون قبله ولا ضميره بعده قتل في ظهره عشان ياخد اللي عايزه في شارع الحياه خلى يشك في اي حد يقرب منه. ايه ده؟ ايه القرف ده؟ ربيع يا ربيع يا ربيع. ايه يا ربيع؟ انا مش بنادي عليك. خبر يا بيه؟ شغال يا بيه. انا دلوقتي في وقت عمل يا بيه شغال. شايف يا ربيع العربيه بقى لها 3 اشهر ما اتوسعتش. ما هي بقى لها 3 اشهر ما اتحركتش من مكانها يا بيه، وكل لما نضفها تتوسخ وتلم تراب. هي هدت حيل ولا ايه؟ امال انا بديلك 50 جنيه كل شهر على ايه؟ ما عادوش يجيبوا باكو معسل يا بيه. باكو معسل؟ تعالى ورايا. هروح وانا احصلك يا بيه. لا مؤاخذة يا ست هانم، معلش يا ست هانم اصل ما مسحتش البربيز. خلاص خد 5 جنيه خلاص. ايه؟ انا كان نفسي اتكلم معاكي في حاجات كتير بس خايفه من ايه يا حبيبتي؟ ده انت حبيبتي ونور عيني. اصل انا عمري ما حسيت ان احنا صحاب. انا يا كلارا شلت مسؤوليه بنتين بعد ما جدك ما مات ومامي عندها 9 سنين بس. بنتين؟ كان لأمك أخت بس الرب اختارها عنده. ايه ده؟ انتي نسيتيني ولا ايه؟ هو انا مش بنتك بردك؟ بس ليه يا عم حضرتك جبتلي سيرتها؟ زي ما عمري ما جبتلك سيرة ناس كتير ولا سيرة جدك. هتفيد بإيه سيرة الأموات؟ مش عارفة بس المفروض الواحد يعرف عيلته. سناء طموحاتها العلمية ملهاش حدود وأكبر بكتير من الواقع اللي حواليها.
هي عايشة في عالم خاص بيها، مش قادرة تندمج في المجتمع اللي حواليها. يمكن تلاقي فرصتها بره. المهم دلوقتي يا حبيبتي، كنت عاوزه تكلميني في ايه؟ وتقفي معايا؟ اقف معاكي ده لو كنت على حق. طيب انا مش عايز اسافر، فاطمه اللي هياخد باله من حضرتك ويهتم بيكي ويقعد معاكي، ده جزائك بعد كل اللي عملتيه عشانهم. ليه بقى ان شاء الله يا ست كلارا؟ وهو انا كنت مت ولا مت يعني؟ اهدي يا كريمه، اهدي يا حبيبتي، انت الخير والبركه يا روحي. خليكي ليا يا مدام سميحه. بقول لك ايه، سيبك من حركات الباكج ده، هي دخل عجبتني بس مش عليا. ها قولي لي انت مش عايزه تسافري ليه؟ مش عايزه اسيب مدرستي ودنيتي وابدا في بلد جديده محدش فاهمني فيها. لاننا لازم ندور على الافضل، المستقبل هنا ضباب يا بنتي مش واضح. طيب والناس اللي مش تقدر تسافر هتعمل ايه؟ ما هو اكيد هيفضلوا عايشين. يا بنتي ما حدش عارف البلد دي رايحه على فين. انا اكيد رايحه اختار. ليه تتفرض عليا حياه ما اخترتهاش؟ ما عنديش رد غير لما تخلصي جامعتك ابقي اختاري اللي انت عايزاه. ومحدش هيزعل مني ساعتها؟ طبعا لا. يا ريت يكون ده رايي بجد وما يتغيرش. وايه بس اللي هيغيره؟ هنشوف. انا ستيكر ملزوق عليه مين المقصود، انا عين بتشوف، انا لسان بيقول، انا ميكروفون يعلى بيه صوتك، انا سماعة تلغي بيها سكوتك، انا فكرتي عايشة واسمي اتنسى، انا ضربة وجلدة وجسمي اتهرى، انا وشي بيضحك غلاف كتاب، انا لسه كاتب لبكرة جواب، انا وسط البلد انا قلبي اتولد، انا قلة عدد على كوبري الاسد، انا خفة دم باسم يوسف، انا صورة جدي على فلوسي، انا السلمية بمفرداتها والحرية بمنشوراتها، مش محتاجني عشان تعبر، انا اللي اتقال بس انت اكتر. انا سطر بتراهم كده الصبح، يسيبوا جوا منك شيء، بقابلك على الحيطان صدفة في كل مكان واي طريق، انا الصوت اللي قال دليل، انا رأيك، انا فكرك، انا التعبير، انا روح راحت علشانك، انا صوت واصل لمكانك، انا عين بتشوف الظلم وسكتة بقالها كتير، حواليك دايما تلمحني مش شرط انك تعرفني، انا بتساعدك توصل علشان احلامك تكمل، انا سكة تاخدك ناحية نور ومحبة وخير، انا اللي ما كانش ليا وجود وظهرت، انا علم بلدي في ايدين صحاب الارض. رامي انا مش هسيب بيتي ومش هسيب مصر. بسمتك عايزنا نتجمع ولا عايزني اجي عندك عشان ابيع بيتي في مصر؟ طيب اذا حبيت ازور مصر لا لا انا مش هسيب بيتي، مش هسيب بيتي. طب يا ابني طيب خليني افكر، بس خلينا نأجل موضوع بيع البيت ده. طيب خليني بس افكر، خليني افكر. موضوع البروفات عندك ما بقاش نافع يا بوب. عندك حق، ما تخلينا نحجز بره احسن. اوكي انا هحاول احجز بكره ويوم الخميس. اتفضل. ايه مالك يا بوب؟ مفيش، في موضوع كده شغلني من امبارح. حابب تحكي؟ قشطة، هو اكيد كده كده مش هيستخبى يعني. سامعك. مارتينا يا عم كلمتني امبارح بتقولي راجعة مصر يوم السبت الجاي. ويا ترى بقى مصر لحقت توحشها ولا انت اللي وحشتها؟ لا طبعا، هي بس معرفتش تلاقي شغل هناك، بس بتقولي المرة دي راجعة نهائي. بنت اللذينة كمان لقت شغل في الأوبرا قبل حتى ما تيجي. الناس ديت يا بوب لما بتقرر تعمل أي حاجة بتعملها بأي طريقة، واحنا هنا نتبهدل ونتمرمط،
وما نلاقيش حاجة، وهم الأجنبي منهم أول ما يجي هنا يعتبروه خبير. وطبعا بقى نازلة عليك. لا يا معلم، دي نازلة على شقتها القديمة، بس نزولها المرة دي مخليني أفكر إن أنا لازم أحسم الموضوع، وبفكر جديا إن أنا أكمل معاها. وإيه بقى اللي غير رأيك بقى في موضوع الارتباط؟ أولا هستنى شوية لحد موضوع الفيزا بتاعتي أشوفه هيمشي ولا لأ. هي بقى هتبقى الحل البديل لو الموضوع ده ممشيش. وإيه الهدف؟ إنك تقدر تاخد شنجن مثلا؟ ده واحد من الأسباب. إيهاب أنا مش عايز أزن عليك بس برنامج صح؟ طبعا هو في أهم منه، وبعدين دي فرصة ما تتعوضش. أنا عارف، بس أنا مش هقدر ألتزم لمدة 6 شهور يا عمر، ده أنا لو جات لي الفيزا لازم أسافر على طول. بس أنت عارف إن إحنا ما ينفعش نطلع من غيرك، مش عشان هم شرطين، لا هو أوريدي مش هينفع من غيرك. عمر مش هينفع يعني مش هينفع، قفل بقى. ايوه يا جودي. ايه؟ طيب ساعة وهعدي عليكم. ماشي، مع السلامة. So tell me about your master. It was about aerospace payload development. Awesome. Thanks. So what are your plans after getting your PhD? Coming back home and joining Egyptian space agency. Great. So you are not planning to... What's up, Miss Sanaa? Is there anything wrong? No, sir. أنا الواقع، أنا الدافع، وأنا اللي أملك قرار ذاتي. شبح السكوت وقته انتهى، وأنا الحاضر، أنا الآتي، والمستحيل كلمة ممنوع تشوف أرضي، حتى في أسوأ حال ملهاش مكان عندي. So tea or coffee? What? I said tea or coffee. Nescafe black, please. You look annoyed. Sorry if my tone bothered you. Oh, no, it's just I have a lot of decisions to make. It's always the same thing all the time. Martina, stop your silly games. Sorry, Ihab. I didn't mean to upset you. You know, I'm serious. I have a lot of decisions to make that will maybe change my whole life. So, tell me about your new job. You remember Mr. Wetton? Exactly. Yeah. So he started this new dance school at the Opera House. At that time, I still didn't know if I was coming back or not yet, so I had to reject his offer. And now? Well, when I made the decision to come back, I contacted him and he said he still wants me. Well, that's great. So what about you? Oh, man. مش عارفه انا من غيرك كنت عملت ايه. لا يا سناء لا تقولي هيك. انا عايزه اعرف انت اتعلمتي كل ده منين؟ اللي مثلي وبضعي بيتعلموا اكتر من هيك، بعدين ما حدا رح ينفعك غير حالك. كانت أول مرة إيهاب يطلب مني أخرج معاه. يمكن المرات اللي فاتت كنت بفرض نفسي عليه، كنت حاسس إن عنده مشكلة. أنا كمان كنت محتاج أحكي له اللي جوايا. هو انت ممكن تحجزي لي تذكره الطيران عن طريق النت؟ تعرفي؟ طبعا، ورح تكون ارخص من برا. الله عليكي. طب يلا علميني بقى. يلا علميها. بما إنها مش عادتك إنك تطلبني أجي معاك، أكيد مجيتنا هنا ليها سبب.
ذكائك ده يا استاذ ألبرت هو اللي خلاني اطلبك تيجي معايا. وانا كمان محتاج اتكلم معاك، بس خلينا اسمعك الاول. انت عارف ان انا مقدم على السفر، فيزا عادية يعني مش هجرة، بس ناوي اروح مرجعش، ومستني في اي لحظة ميعاد الانترفيو. بس في حاجتين جدوا على الامور، والمشكلة لما يكون في اطراف تانية مربوطة بيه. اولا في منتج عرض علينا ينتج لنا نفس اللاين بتاعنا، بس في شرط واحد، اننا كفرقة نشارك في برنامج هيبقى عليه تصويت. هما مرتبين لنا ان احنا نكسب من الاول، بس انت فاهم التصويت بيجيب فلوس ازاي، وباقي الفرقة موافقين، وانا نفسي مش معترض. بس معنى كده اني لازم التزم على الاقل 6 شهور، وده جايز يتعارض مع السفر. كل السفر اللي لسه في علم الغيب. بس لو قبلت لازم اسافر خلال فترة محددة، وممكن تأجل. مش اكيد هينفع. وثانيا عشان ارد عليك مرة واحدة، في بنت تشيكية اعرفها من 2 سنين، مش قادر احدد لك شكل العلاقة، بس هي بتحبني بجد، وطلبت مني الارتباط اكتر من مرة. وبعدين بفكر في الموضوع كحل بديل لفكرة السفر لو ما جاتش او ما تكملش. شوف يا هاب، انت فاكر يوم الحفلة اللي اتلغت والاتوبيس اللي عمل حادثة؟ اكيد هو ده يتنسي؟ يمكن يا ابني تكون مش مؤمن بفكرة الأديان، بس الدنيا دي ما اتخلقتش من غير نظام. في قانون علمي بيحكم الكون، وقانون تنظيمي اللي هو الأديان. شوف يا أستاذ ألبرت، أنا حاسس إن في قوة بتحكم الكون، بس مش قادر أحدد هي إيه بالظبط. أكيد هي موجودة، بس أنا بختلف على فكرة وجود القانون التنظيمي، لأن كل الأديان أيا كانت، حتى اللي بتتسمى أرضية زي ما بتقولوا، قالت نفس الكلام، اللي هو غريزة أصلية في الإنسان يعني. جميل. شوف يا ابني، كلنا عارفين إن المشي العكسي غلط، والسرعة زيادة برضو غلط، بس من غير قانون وعقاب بنعمل الغلط. وعايز تقول إن الدين هو القانون يعني؟ تمام. طيب ما البوذية بتنادي بنفس الكلام، ما أسهل لي إن أنا أبقى بوذي. خلاصة الكلام يا ابني إن الرب مقدر لك حاجات وكلها فيها خير ليك، حتى وانت واخد موقفك ده، لأن الرب رحمته كبيرة. زي يوم الحفلة مثلا، كان عارف لك الخير فين. فأنا حاسس إن الرب مش عايز لك السفر، كاتب لك هنا حاجات أحسن بكتير. ما تخليش يا ابني حساباتك بتاعة اللحظة بس، ادرس خطوتك قبل ما تعملها. طيب وموضوع مارتينا؟ يا ابني العلاقة اللي بتتبني على مصلحة أو هدف علاقة مش بس مكتوب لها الفشل، دي خسائرها أكتر بكتير من اللي ممكن يجي منها. لو أنت بتحب البنت دي وهتتجوزها، اتوكل الله. إنما بقى حكاية بقى إنها تبقى سلبن لمشاريعك، فأنت عارف كما تدين تدان. وصلت. انت كنت عايزني في ايه بالظبط يا استاذ ألبرت؟ في قرار كنت عايز اخد رأيك فيه، بس خليه بعدين، هبقى احكي لك عليه. ايه يا بوب؟ حاتم، عامل ايه؟ الحمد لله حبيبي، ايه الاخبار؟ كله تمام؟ اعرفك بعمر معايا في البند. اهلا وسهلا. حاتم بقى هيلعب. ايه الاخبار؟ كله تمام. ازيك يا معلم؟ حاتم انا جايبه بيلعب بيت بوكس عشان يصحصح معانا البند كده ونعمل ايقاعات جديده. يلا بينا. يلا اوكي. اعرفك باستاذ ألبرت. استاذ ألبرت، حاتم بيلعب بيت بوكس. قول كده يا حاتم. الو، تشيك بوب in the house. ماشي. بوب إيهاب in the house. حاتم بيت بوكس in the house. كده تمام الصوت عندك؟ بينا كلنا نقول بأعلى صوت يلا، بينا كلنا نقول بأعلى صوت يلا، بينا كلنا نقول بأعلى صوت يلا. ايوه يا بوب. هاي تمام. تعال نعمل بقى هايل حاجه من الهيترز. انا ستيكر ملزوق عليه مين المقصود، انا عين بتشوف، انا لسان بيقول، انا ميكروفون يعلى بيه صوتك، انا سماعة تلغي بيها سكوتك، انا فكرتي
عايشة واسمي اتنسى، انا ضربة وجلدة وجسمي اتهرى، انا وشي بيضحك غلاف كتاب، انا لسه كاتب لبكرة جواب، انا وسط البلد انا قلبي اتولد، انا اللي اتعدد على كوبري الاسد، انا في الدم باسم يوسف، انا صورة جدي على فلوسي، انا السلمية بمفرداتها والحرية بمنشوراتها، مش محتاجني عشان تعبر، انا اللي اتقال بس انت اكتر. انا سطرين بتراهم كده الصبح، يسيبوا جوا منك شيء بقابلك على الحيطان صدفة، في اي مكان وكل طريق، انا الصوت اللي قال تغيير، انا رأيك انا فكرك انا التعبير تعبير. يلا يا بنات، يلا بسرعة. حتى وانا في قمة شياكتي برضو مش عاتقني لوجه الله. أنا بشكركم يا جماعة لأنكم لبيتوا دعوتي على حضور فطار العيد، مع إننا مش صايمين زي سميحة، بس عندنا عيد. عيد سعيد يا أستاذ ألبرت. إلا قولي صحيح، أنت بقى مش صايم ليه؟ ده حتى كده حرام، بس لو هتقولي علشان السكر ربك غفور رحيم. أقول لك يا ستي، إحنا بروتستانت مش أرثوذكس. حد فيكو عارف يعني إيه بروتستانت؟ أنا أقول لكم، البروتستانت هم المعترضين. وانتوا بقى معترضين على إيه؟ كان في راهب طيب اسمه مارتن لوثر، ده أول من اعترض على فكرة صكوك الغفران. واسمك الغفران دي كمان اللي كانت الكنيسة بتفرضها على الناس، قال يعني علشان ربنا يغفر لهم ذنوبهم، عشان كده سموهم المعترضين. فهمتي؟ والله ما أنا فاهمة حاجة. طب يلا يا جماعة بقى علشان ناكل. بسم الله. سناء، وصل خبر تأجيل مشروع الوكالة؟ ما وصلنيش. بس يا بنتي في حاجات كتيرة جدا قرارها مش بإيدينا. وحضرتك عرفت منين؟ انتي ناسية ان انا كنت بشتغل في الخارجية وليا علاقات كتير لغاية دلوقتي، ومن ساعة ما انا عرفت ان انتي عايزة تشتغلي هناك وانا موصي عليكي. امال بيضحكوا عليا ويقولوا لي مكانك محجوز هناك، والمسألة مسألة شهور. اقول لك انا بقى، وقت الجد هتلاقي ناس تانية ملهاش علاقة بالموضوع اشتغلت. سافر انت بقى وخدي الشهادة والدكتوراه، وهتلاقي حد برضه خد مكانك. يا ابني ايه؟ انت متحفز على طول. يا بنتي ولا يهمك، على ما تروحي وترجعي ان شاء الله مكانك هيبقى محفوظ، انا موصي عليكي. يعني بالتوصية برضه، مش بالشغل ولا بالدكتوراه ولا بالشهادة اللي هي تاخدها. انا لازم امشي. يا بنتي اقعدي عشان خاطري، هترجعي تلاقي مكانك صدقيني. انا خلاص قررت ما ارجعش تاني. انا محجوز لي وظيفه بحثيه هناك، وكنت مقرره ان انا ما اقبلهاش عشان اخد الدكتوراه في سنتين، بس دلوقتي هقبلها وهبقى هناك. بالسلامه، وبرضه هتفشلي. الماتش هيبدأ امتى؟ بصي تقريبا 7 8 حدود دي. 7 8 على فكرة ما ينفعش اتأخر بره خالص. يا بنتي ما انت عارفة ان مفيش حاجة هنا بتبتدي في ميعادها،
وبعدين ايه المشكله يعني لو انت غيرتي شويه في الروتين بتاعك؟ يعني عايزني اعمل ايه؟ بصي، هو انا كان نفسي التغيير في اللبس يبقى اكتر من كده، بس مش هنكر ان البدايه هايله. لكن لو في تغيير بقى في اللايف ستايل ده يبقى حلو. يعني ايه اللي هيحصل مثلا لو خرجتي النهارده ورجعتي الفجر؟ خرجت ورجعت الفجر؟ والناس تقول عليا ايه؟ يا بنتي ما هم كده بيقولوا. الفرق بس انك هتبقي عملتي اللي انت عايزاه. هو ده الفرق ما بيننا وبين بره. هناك في احترام لحريه الاخرين. اللي قول لي يا ايهاب، هو انت وصلت لايه في موضوع السفر؟ بصي، كلام استاذ البرت لسه في دماغي. انا عن نفسي مقرر. مش عارف بقى، الدنيا بتاخدني في اتجاهات يمين وشمال. هجرب المره دي. لو ما جاتش ممكن تستنى هنا واشوف الدنيا فيها ايه. هو انا ممكن اعزمك على حاجه؟ تعزميني على ايه؟ اعزمك على نسكافيه. الله، نسكافيه؟ ايوه. وكمان تعزميني؟ طبعا. لا، ده واضح ان في تغيير جذري، في تغيير بجد. يلا. مش المركب اللي انت بتتكلم عليها دي هي اللي خلتك بقيت نجم؟ وبعدين عايزه اقول لك حاجه، الكلام اللي انت ممكن تقوله ده ممكن تروح تقوله في مكان تاني مع ناس تانية، الناس دي ما تفهموش. امال انت مسافره ليه؟ والكلام اللي قلتيه اول امبارح ده معناه ايه؟ هو عندك حق، بس هو الكلام اللي انا قلته ده ممكن اكون قلته في ساعه غضب. بس في حاجه، انا راجعه تاني، راجعه بعد ما اخد الدكتوراه، وهاجي بقوتي جدا يعني، بحيث ان البلد ديت هتستفيد مني كويس قوي. هيجي اليوم اللي البلد دي هتستفيد مني كويس. كان غيرك اشطر. تاني برضو؟ انت هتسافري فين؟ ايه خلاص، هاد اخر ماتش حيكون هسافر بعد ما تخلص المدرسة. انا ما كنت بعرف ليش راحت لي مش قدرت تاخد وقت. كنت متأملة انه تتأخر شوي، بعدين ما بدي ازعل كتير، يعني بكفي زعل ما بعد السفر. ما في شي بيوقف إيهاب، كيفك؟ اهلا، ازيك يا جودي؟ تمام الحمد لله. وين سناء؟ لا، سناء كانت خايفه تتاخر فانا روحتها ورحت البيت وجيت قعدت شويه. امال الماتش هيبتدي امتى؟ الماتش اتلغى لانه قال يعني ممكن الدنيا تمطر علينا. فكالعاده يعني حظي، شو بدنا نسوي؟ معلش، تتعود المره الجايه. انا اسفه استاذ مدحت، بحب اعرفك على ايهاب، هو قائد البنك ومديره استاذ مدحت مدير النادي. الحقيقه جودي كلمتني عن حضرتك وده شجعني ان احنا نتمنى نتعاون مع حضرتك. تحت امرك، بس في ايه بالظبط؟ باذن الله عايزين نعمل ورشه عمل للاطفال نعلمهم الغنى والكتابه. هي فكره حلوه. حضرتك عارف ان الورش كتير، احنا عندنا الميزانيه محدوده في النادي، عشان كده عايزين نعمل باذن الله العمل ده عمل تطوعي. تمام، انا فهمت قصد حضرتك. وجودي قالت لي ان حضرتك هتقبل، فعشان كده احنا يشرفنا ان انت تبقى موجود معانا باذن الله. مفيش مشكله، بس ارجع اتاكد من الجدول بتاعي وارجع لحضرتك تاني. ايوه يا رامي. ايوه يا حبيبي، انت في الشغل؟ طيب يا حبيبي، طيب. ايوه يا حبيبي. بقول لك ايه يا ابني، هو لازم موضوع بيع البيت ده؟ يا ابني قول لي الحقيقه، كلمني بصراحه، في ايه؟ انا كان قلبي حاسس بكل ده. طبعا ما انتش هتقدر انك انت تسدد. يا ابني انا مش هقدر اسيب مصر. انما هقول لك على حاجه، انا هحاول اخد لك قرض من البنك بضمان المعاش بتاعي.
سمعت يا ابني، سمعت. طب يا ابني مفيش حل غير بيع البيت؟ طب زي ما قلت لك المرة اللي فاتت، لو حبيت ارجع تاني ازور مصر. خلاص يا رب، خلاص. انا هحاول اتصرف واخد قرض من البنك، خصوصا ان معاشي كبير. يا حبيبي انا مش هسيبك. يعني انا كل اللي كنت بعمله في حياتي كان علشان مين؟ ما هو كان علشانك. انا هتصرف. لا يا حبيبي ما تشكرنيش، انا هتصرف. باي. انا جيت قدامك اهو عشان بتخافي لما باجي من جنبي. على فكره انت متعرفش، انا بخاف جدا. انت رايحه الجامعه ولا رايحه فين؟ رايحه سفاره اليابان. طب حلو، في طريقي اركبي. انا كمان رايح الورك شوب اللي في النادي. ورك شوب ايه ويلا ايه؟ على فكره انت عارف رايي كويس. بتخافي من الموتوسيكلات ولا بتخافي من كلام الناس؟ الصراحه بخاف من الاثنين. طب يلا اركبي من غير تفكير. احنا قلنا لازم نغير اللايف ستايل اللي انت عايشاه. يلا. لايف ستايل ايه وغير؟ انت بتتكلم ازاي؟ سناء يلا من غير نقاش، ده انت حتى رايحه اليابان. يلا يلا ايه انت بتعمل؟ يلا إيه؟ بس. كنتش فاكره يا حبيبتي من الفتره اللي قضيتيها معايا هكون متعلقه بيكي كده. وانا كمان يا نانا. عم سمير هيوصلك الصبح المطار الساعه 7. نانا اوعدي انك عمرك ما تزعلي مني. وهزعل منك ليه بس يا حبيبتي؟ لو في اليوم موقف عملته ضايقك. ليه؟ هو انت مخططه لحاجه يا شقيه؟ اقعدي بقى فهميني. لا بس كان في موضوع نفسي اكلمك فيه قبل ما اسافر. طبعا عايزاني امشي. مش عارفه. لعلمك بقى انا مش همشي، لان انا عارفه الموضوع اللي انت عايزه تتكلمي فيه وعارفاه من زمان قوي كمان. انت ناسيه ان مدام سميحه هي اللي مربياني؟ معلش يا حبيبتي معلش، امشي دلوقتي. ها مش هقوم برضو، لان انا عارفه هي عايزه تتكلم في ايه. مش انت عايزه تتكلمي في موضوع مدام صوفيا؟ ايوه انا عايزه اتكلم في الموضوع ده. هو ليه حضرتك رفضتي رغم انه مش حرام وهي حره تختار؟ طالما بقى عرفتي فسيبيني افهمك. انا يا كلارا عمري ما كنت متسلطه ولا مش فاهمه الصح من الغلط، وعارفه كمان انه مش حرام وان الكنيسه بتسمح، ولا كان رفضي بسبب المستوى زي ما البرت كان متهيأله. امال ليه؟ صحيح ليه يا مدام سميحه؟ لان الاختيار من الاول كان غلط. انا اعرف رامي من وهو صغير متدلع ومش متحمل اي مسؤوليه، هو بيتعاني من ده دلوقتي، وده اللي انا كنت شايفاه من الاول. مارتينا. Yes, you have. I think I know what I want now. Really? That's great. I really love you, but But what? I can't commit to anything right now. I want to leave the country and settle down, and then before I decide or before I get committed to anything. So what? I'm just now an obstacle for you? No, I mean, I just need to find myself first. And so? I think we should keep it the way it is. Which is what? Like, just friends. Yeah. Please get out. Martina, I didn't mean to Yeah, hurt get you. out!
خلاص مش راضية تضحك لك. أيوة كئيبة ومتعبة. مين اللي بيقول غير كده؟ مين اللي بيقول إنه قادر منها يسرق فرحته؟ نفس السؤال بيدور في بالي. كان باب في يومي بيتقفل. ما تقولش بكرة هتتعدل. بكرة حكايته كلها الموت كاتبها في اسمته. حتى الأمل من حالي مل وساب لي يأسي يهدني، وكل ما أحلم باللي جاي الخوف لتحت يشدني. حتى حكاياتي اللي ابتدت حلوة مش باقي منها غير كلام. صحيح انا كمان مسافره، بس بجد هتوحشيني قوي. وانتي كمان يا سنة رح اشتاقلك كتير. يعني انتي بتعرفي صرتي مثلي الأعلى، وعم فكر ادرس علوم فضاء مثلك. عن جد انتي حببتيني بكتير شغلات. وانتي كمان غيرتي فيا حاجات كتير قوي. هو واضح. قصدك ريحي انتي، اقعدي ساكته شويه. الا فين نضارتك يا دكتوره سناء؟ شلتيها وبقيتي حاطه عدسات لاصقه. اجيب لك زيها؟ لا متشكره. تركيا هلا خليني اعلمك كيف تعملي حساب على الفيس وعلى الانستغرام عشان نتواصل مع بعض. استنوا انتوا الاثنين، كل واحده بتقول للتانيه هتوحشيني، الا ما في واحده طلعت من بقها هتوحشيني يا كريمه. ايه ما سبتش فيكوا اي صاين؟ كفايه الفستان اللي انتي لابساه ده اكبر صاين يا حبيبتي. اولا ما اسموش فستان، اسمه دريس. ثانيا متشكره ليكي. ثالثا بقى انا لبسته بس عشان هو ستايل. دريس وستايل بس. يلا دي بتستني كمان. تركيا خليني اعلمك فورا مشان الحق. ايوه هو موجود، انا سالت عم ربيع عليه. تليفون البيت مرفوع من الخدمه واعتماده كله عليه. يمكن نايم. يا جماعة ده لو ميت كان صحي. بقول لكم ايه، انا هكسر البيت. لا استنى يا ايهاب، اصبر شويه. طب هو ما معهوش موبايل؟ معايا يا حبيبتي بس ما بيستخدموش، على طول مقفول. هو مش عارف ان احنا جايين؟ لا انا اتفقت معاه امبارح. لا انا بدات اتوتر. خلاص يبقى انا هكسر البيت. طب استنى بس يا استاذ ايهاب، انا ثانيه واحده. طب روحوا اهدي يا كريمه، اهدي بلاش الخرافات دي. خير ده المفتاح الدولي البرت من 15 سنه، بس مش عارفه بقى هيفتح ولا لا. يمكن يكون غير الكالون يا رب. مش عارفه ليه كلها بتترعش. خد أنا دلوقتي مع الناس اللي بحبهم في مكان أفضل بكتير. إيهاب ما سافرش وكمل في مصر وحياته اتغيرت للأفضل. سناء سافرت اليابان وقربت تخلص الدكتوراه. كلارا سافرت لأهلها بتزور سميحة كل أجازة. جودي مامتها رجعت لها وكملوا في مصر وقريب قوي هيرجعوا بلدهم. أما كريمة فلسه مش سايبة عمر وبتحاول معاه. أعتقد إني أديت رسالتي وجه الوقت اللي أقدر أنام فيه وأنا برتاح.